والله. يلا، اما الان مع خضير العظيم. ايه. والنكته الفستقيه. الفستقيه. المصريين من اجوا على العراق اشتغلوا كلهم بالقهاوي. حلو. فمصر اشتغل بقهوه، اجوا اشتغل وين خطيه؟ بالعشاير. هذا المصري. قصدك وين، سوق الشيوخ؟ اشتغل بالسوق شوف، ما ادري بجبايش. هذا يجي نكتب بس ما اقدر احكي. فاجا المصري للزبون. اقول لك انت الك. قال له عاوز قهوة ولا شاي ولا ايه؟ قال له اوه والله محترم، هاي ملينا من الشاي والقهوه، جبنا ولا ايه؟ اي لا النكات، اي بوي. بزمان المالكي بهاي الحكومة الجديدة قاموا يوزعون ملابس للعشاير. يوزع. ملابس واحذيه كل جمعة وزع حرامات. إيه. هديه من الحكومة كل سنة. فاليوم من الايام بالسنة ما اعطوهم الحكومة. اجت العشاير التقى بهم المحافظ مال الناصريه. ها شلونكم، شلون صحتكم؟ قام علي شايب قال له ابوي كل سنة توزعون لنا قنادر، شنو هالسنة اكلتوني علينا؟ تعال يا بوس، تعال يا بوس مدني. لا انا ما اقدر احكي. طيب. لا لا انت سؤال. لا، لا. ما تحكي تغيرون بعدك بالقماط تحكي. عباس عباس. إيه. وشنوحي. طب طب زين. وشنوحي.